السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بصحه والف خير. اليوم رجعت معكم بفيديو جديد. بغيت نشارك معكم واحد الوصفه طبيعيه اللي تقدر تهمكم يعني في هذا الفصل ديال الشتاء. كيف ما تتعرفوا في الفصل ديال الشتاء ينتشروا الامراض والفيروسات، وبالاخص يعني الناس اللي ما عندهمش المناعه قويه تيكونوا متعرضين للمرض. فانا جبت لكم واحد الوصفه طبيعيه بالنسبه للناس يعني اللي عندهم الكحه او السعل اللي تتسبب لهم عليهم واحد الازعاج كبير، وبالاخص يعني في فتره المساء اللي يعني تتعطي واحد الازعاج يعني تهيج في يعني المجري التنفسي بسبب اصابه الشعب الهوائيه ببعض الالتهابات او الفيروسات. فما نطولش عليكم وندوز معكم طريقه الوصفه الاولى. غنشارك معكم واحد جوج الوصفات. كيف ما تتعرفوا يعني الكحه راه فيها انواع. بالنسبه لهذا المشروب هذا راه يعني تصلح جميع انواع السعل، حتى يعني الكحه اللي يعني تكون فيها يعني بلغم اللي تعطي واحد تهيج يعني في الحلق. وبالضروري غادي نتوافقوا معها يعني الوصفه الثانيه اللي غادي نذكرها من بعد. فلا كانت تتوفر عندكم العشبه ديال اليانسول فما تردوش وديروا يعني واحد المشروب اللي غادي يعالج لكم الكحه او الالتهابات الحلق بشكل فعال. فبالنسبه للطريقه يعني سهله. غادي تغليو كاس ديال الماء وغادي من بعد توضعوا عليه واحد الملعقه صغيره من اليانسول، ومن بعد غادي تشربوها قبل ما تمشيو للفراش ديالكم. راها تدفي ويعني ونفس الوقت تتكالمي هذاك التهيج اللي صاحب يعني الكحة في فترة الليل. وبالنسبة للمشروب الثاني فيعني صدقوني راه مجرب 100%. يعني الا كانت عندكم المشكل ديال الكحة بجميع انواعها راه غادي يعني تجربوها وغادي تشوفوا النتيجة يعني من اول استخدام. فهذه الطريقة هذه راها مجربة كيف ما قلت لكم، وانا هذه هي الوصفة ديالي اللي تنعمل من تكون فيها يعني الكحة. فملاحظة فهي جد فعالة لجميع أنواع الكحة. فبالنسبة للطريقة كيفاش تعملوا هذا المشروب هذا يعني راه الطريقة سهلة. غادي تاخذوا واحد جوج معالق صغار ديال السكينجبير. من الأحسن يعني السكينجبير يكون طازج. غادي يعني في الوعاء غادي تغليو الكأس ديال الماء على حسب يعني الرغبة ديالكم. أنا غادي نعمل نصف كأس. فالا كنتو بغيتو تعملوا يعني كاس كبير ما عليكم الا تضيفوا جوج ملاعق صغار ديال السكينجبير، ومن بعد غادي تخليو المشروب حتى يبرد يعني من 5 دقائق حتى ل 8 دقائق يعني يكون جاهز للشرب. غادي تصفيوه ومن بعد تضيفوا ليه العسل على حسب يعني الرغبه. الا بغيتو تبدلوا يعني المذاق ديال المشروب فيعني العسل ماشي ضروري، فقط يعني تكتفيو بالسكينجبير. فيعني الا بغيتو تعطيوه للاطفال ديالكم وبغيتو يعني تبدلوا ليه يعني اللوغو ديالو فيعني بقى لكم اختيار تبدعوا يعني العسل. وهذا هو المشروب اللي بغيت نشارك معكم. فبالنسبه لطريقه الوصف فهذا المشروب هذا يعني تشربوه يعني في الصباح وايضا قبل النوم يعني تشربوه في المساء. فملاحظه فبالنسبه للكميه اللي ذكرتها معكم يعني 2 ملاعق صغار في الصباح و2 ملاعق صغار في المساء. يعني ما تزيدوش اكثر من هذه الكميه. فهذا المشروب هذا ما تستغناوش عليه لانه جد فعال. راه تيخلص من جميع التهابات الحلق ولا الكحه بجميع انواعها. راه هذا هو فهذا هو المشروب اللي تنستخدم يعني في الفتره اللي تكون عندي فيها التهابات ديال الحلق او ديال الكحه. فهذا المشروب هذا يعني له عديد من